السلام عليكم. هاي ناس عندها الناس ما تفهم حكي الشبقة. من يصوفر الإحساس يرسم بالوجه خنقة. من الشوق يصعد فوق يزرع بالعقل ملقى. صح كذاب حكي النايم، بس الفاقد مصدقه. والعاشق يظل بردان مني فارق بحرقه. الحبيب الغالي. الله يخليك، سلمك. عمر العجيلي، الترافة يقولون فطرة. ايه. ايش راح نبدي بأول نص؟ أنا اليوم راح أسمع منك اثنين. يعني يعذرون البقية. بس أنت اثنين. تمام. تعرف ليش؟ ليش؟ لان جايب ال copy معاك ابنك، واحدة لك واحدة عنه. ماشي، بعيوني. تسلم عيونك. على مروتك عشت وبكيفك انقاد، على مروتك عشت وبكيفك انقاد، بمزاجك يعدل ويخرب مزاجي. طلعت انت العدو اللي محاربه سنين، وكل امراضي منك يا علاجي. على مروتك عشت وبكيفك انقاد، بمزاجك يعدل ويخرب مزاجي. طلعت انت العدو اللي محاربه سنين، وكل امراضي منك يا علاجي. هذاك الحب المحصن بالرماح ما كنت ادري يطلع حب زجاجي. انا اهتميت حد اللامبالاة، واحتاجك كنت فوق احتياجي. الله. وحرت. الله. انا اهتميت حد اللامبالاة، واحتاجك كنت فوق احتياجي. وحرت بين الاعوفك ابقى بالنار، وتاهت والقلب صار ازدواجي. انا المسطره اللي ما تعرف تميل، ولاجلك مالت وبين عواجي. الله. انا ذاك اللي بورده يحارب الشوك، وانت المعركه اللي ما بيها ناجي. انا شقد حاولت ما ازعل وياك، وطرف زعلي بعشرتك كنت غضه، وتتمادى على قلبي بلا اسباب، يفز وينتفض لك بس اكضه اثر بوسه. انا شقد حاولت ما ازعل وياك، وطرف زعلي بعشرتك كنت غضه، وتتمادى على قلبي بلا اسباب، يفز وينتفض لك بس اكضه اثر بوسه. ردت من عشرتي وياك، ومن عفتك لقيت بظهري عضه. كنت تزعل وقلهم راضي وياي، ومن ترضى ازعلك حتى ترضى. حظ قلبي نحس ما يقعد وياك، كراسي شقد جبت ما قعد حظه. الله الله. ابو وسام، على طول هاي المسيره، شنو الشيء اللي دائما المتعاون، يعني متعارف عليه انه اسالك عمر القرضي اشترك بيك، انت اشتركت بعمر العكس. هو المفروض اسال ابو مصطفى، ولكن انت راح اسالك. بعض المرات لازم نترك، يعني نسال شيء تحس فعلا انت تركته ابو مصطفى على الصعيد الشخصي اكيد يعني. ترك به الرجوله. ما عليك زود استاذ عمر، ما عليك زود، الله يخليك كله. ابو وسام، ايش راح تقرا قصيده ال copy؟ ال copy؟ ال copy. لا تهتم إذا ما بيك أنا اهتميت، لا تهتم إذا ما بيك أنا اهتميت. مرات أرد أقول لك روح بس أخجل، تعاتبنا لحد ما وصلتنا الحال، منو صارح الثاني بحبه بالأول؟ تجرحني وتحبني شلون صارت هاي؟ ترى يحضن قبل لا يذبح المنجل. انت تجرحني وتحبني شلون صارت هاي؟ ترى يحضن قبل لا يذبح المنجل. انت الما تريده والتريده يصير، وانا قاضيها صار عيوني والدلال. علمتك تحب عالراس شلتك فوق، واشوفك عالكتف تستاحش وتنزل، وتمشيني على رايك وانزل من العين، ومشيك على رايي وترفض وتزعل. ترى الناعور هم يمشي على راي الماي، ولكن بالمقابل يعتلي ويثقل. انا شفتك بسيط وواضح ومشروح، ما حس بالي تطلع لغز ما ينحل، ودخلوا بيننا وصار الاشكال اشكال. دخلوا بيننا. دخلوا بيننا وصار الاشكال اشكال، وضيعنا العنب وانباقت السله، وجا الرايد يصالح بيننا العله، شموخ بوجهي بس بداخل الذله، مثلهم شو صرت واقف لي عالزله، تقل شبيك وانت صوابي تندله. عيد عيد. ودخلوا بيننا وصار الاشكال اشكال، وضيعنا العنب وانباقت السله، وجا الرايد يصالح بيننا العله، شموخ بوجهي بس بداخل الذله، مثلهم شو صرت واقف لي عالزله، تقل شبيك وانت صوابي تندله. ترى هذا الحكي اللي يسولف الفنجان ما يطلع اذا ما تسولف الدله. عمر، أنا ما عندي شك إنه كل قصايدك أنت تحبها ومفضلة إلك، زين أريد قصيدة واحدة إنه هي كلش قريبة إلى قلبك ومقطع صغير منها. الحقيقة هي قصيدة الورده، اكثر قصيدة احبها صراحه. خلينا نسمع منها مقطع نختم به. يسألوني تهاجر ليش وموطن عندك ايش قده، ويلومون ابتعد مرات احب سوالف الوحده. هاي الناس على الفطرة تفرح تشتم الورده، تحزن تشتم الورده، وتبكي بلا سبب مرات وتضحك لو جرح لبه. كل الخير. شكرا شكراً لك. العزيز الغالي وسام، شكرا لهذا الاحساس وهذا الترابط. الشمس تركت جزءا كبيرا من.